السلام عليكم خوتي، معكم toujours امين ايمو. ان شاء الله نديركم فيديو جديده. بما اننا رانا في الصيف، الحمان، على بالكم toujours غادي نقعدوا في البحر. انا كنت نتفرج في واحد الفيديو اللي غادي نهضروا شويه. Bon يا جماعه، انا البحر على بالك بلي تاع الجزائر راه كلش، وغادي نحكي لكم بعض الصوالح زعما اللي تنجم تصراو لكم نتوما، صرات لي انايا بزاف وكاع. حاجة اللي كنت نكره فيها حياتي هي par exemple راك مجمع، مشدها غايه، خارج كيما هكا، تبرونزي هكا، ظهرك احمر، زعما النهار الاول ولا الزوج لفت direct مجمع كيما هكا، شي يتكلم فيكي بالون في الظهر، وبالون كي دايرة يابسة وتيره، ماشي زعما غير هكا، بالون تير معمره رملة ومشمخه وفي الظهر. كي دروك ظهرك احمر وكي تتكلم فيك البالون، غدوه يزراك وبعد يومين يكحال كنت وشام. عاود كنت زعما تقلع تريكو قدام امك وتقول لك ودي ما باليش بلي دخلت الحبس، شو درت الشام هذا. واللي كنت نكرهها نيشان تاني، par exemple نجمع في الشط ولا خارج من الشط، بردان ريح وكاع، شي يتكلم فيكي بالون صغيرة تاع beach ball هنا في الودن. طب وحدين يلعبوا هكا وكيشوفوا زعما وحدين انيسات مجمعين تما، يبدا يزير في روحه، يولي agacé مسكين هو، ها يولي يلعب طا طا طا. جاي تلعب، جاي بحر، هي تيكلمها لك في الودن هنا في الودن. على بالك الا ضربك الصوني تنجم تروح توشي الحيط وعاود تولي تصبر تقرا في الوحده. ومين تروح عندك تقول اخويا، ولا هو يجي عندك يدي البالون زعما اسمح لي، يخسر عليك، اسمح لي هكا، اسمح لي اي ودن راح تقول اسمح لي، بصح ما لاقش تزيد تكمل مع الهضره، parce que كون تزيد تكمل الهضرة وكاع ينجم يقلب لك الودن ويطيرها لك نيشان. الحمد لله يا ربي في البحر تاعنا حنا découvrir شوية صوالح، تشوف صوالح كيما par exemple خضرة شفت صوار عنده عود، وهذاك عود باقي 20 عام هو يتصور به، يصور الغاشي به. النهار كراه العود، على بالك ايش كاع داروا له، ولا جاته la diarrhée ولا هذيك، راهو سي كل طالع مهوت، ما هي وكله غاية سمش الحمان وشعب مهبلينا. واحد يقول لها نصور باطل، واحد يقول ما نخلصكش، واحد يقول لها صورني غير مع وجهه. ما ها هرب العود، هرب عمل بلي شط complet روسه، ما نجموش يشدوه العود. تشد عود تمريض من راسك. وخطره انا متكسل برونزي هكا مريح هكا، السمش كانت عمود، تشد شت الظل direct. انا قلت كش واحد حل parasol ولا، انا دورت راسي لقيت تكتور عند وجهي هاك الدريجه هذيك الكبيرة عند راسي، يا ربي يروسني تكتور في وسط الشعب. قلت له شكد، قال لي انا نرفد في الزبل، كانت 8 هكا ولا 8:30. قلت له ترفد الزبل، ما تخافش ترفد غوريان مع في مع الزبل ولا surtout هذوك كاين بزاف هذوك اللي يردموا روحهم في الرملة، كون يفوت عليك تكتور ما يشوفكش. mais هاد الصوالح واعرين ماشي كيما هادي خوتي. نلعبو مساكن ديستيكو هذا راه يلعب منع. على بالك بلي هادي في الهند وما شتهاش، مازال ما داروهاش في مدى الهند هادي. على بالك imaginez نتايا عوم مصالك والو، كي تخرج برا تصرى لك حادثه. هادوك هذا في البر ضربته حاجة من البحر وعاود تولد. هذوك داك عم غدوه ان شاء الله كي تكبر ولا bon كيما السيد هذا صاير handicapé راه قجع، غدوه كي تكبر وكاع ولا داك سقسو بويا مالك تقجع ضحايا الارهاب ولا ضحايا استعمار ولا لا ولدي لا ضربني jet ski. ودي بويا بكا ما تكذب، كي jet ski ضربك وين ضرب؟ ما كنت نلعب في الشط ضربني jet ski. هذيك كي شغل زعما تهضروا عند جماعة تقول لهم مقبلات على بالك كنت نعوم ضربتني 205 هنايا ربي يقتلني. هي الكارثة كبيرة، هي ال maire تاع هذه البلدية غادي par exemple يجيب ايدي سلاليه، يجيب يقول لهم قال جماعة حوادث المرور بزاف وكاع jet ski راه يضرب الغاشي، غادي نديرو des dos d'âne في الماء. ينجم يبني des dos d'âne، ينجم يدير لك normal روشيات وكاع عليها. par exemple نتايا راك مريح هكا مع الفاميليا مجمعين هكا ضربوا في قهوة ولا مع صحابك هكا مجمعين ديمينو، كاع تشوف jet ski يتكلم لكم هاك فدف فوق الطابله ولا بوطيك مع مرلاتشا وبوكا وكاع، وهي مشكلة تخاف لا يطيح فوق بوطي تاع حراقه، ماشي يعطوك صوتو وغالطين جايين من ليبيا. واعرة l'Afrique، واعرة والله العظيم. سيد مساكين يلعبوا، دخل فيهم jet ski، et c'est pas normal. هيا نتوما partagez لنا la vidéo، ديروا لنا الجماميم، ديروا les commentaires، عطونا الاراء تاعكم، وما تنسوش partagez و abonnez في la chaîne، parce que كل يوم جديد، وما تابونو كاين جديد، ما تابونو كاين جديد، ما غاديش نحبس. وغدوه ان شاء الله فيديو جديد تاني.